Bonjour الغزالات، ça va؟ لاباس عليكم؟ صحيحة؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. نتمنى انكم تشوفوه من الاول حتى الاخر. Les filles، عرفتو راه من الصباح حنايا كندورو من هنا لهنا، عيينا بزاف وجانا الجوع وعاد لقينا في شي بلاصة ناكلو. كما كتشوفوا دابا رانا في resto، مازال ما كومونديناش. جينا داك ال resto سميتو ابطال الشام. صاحبتي قالت لي الماكلة عندهم زوينة، نجي نجربو. غادي نكومونديو دابا ونوريكم شنو خدينا. OK، بقاو معايا. احنا كنتسناو la commande تجي. ناري البنات فيا الجوع، نموت الجوع. هانتوما كما كتشوفوا خدينا انا وماما نفس ال plat ديال شاورما، فيه les frites، فيه la salade و bien sûr شاورما. كيبان لذيذ، غندوقو ونرد عليكم. سمحوا لي البنات، ما شهيتكمش، حقكم في الجنة. شتيو ما خدينا والو، كلينا كلشي، الصحة والراحة. صراحة لذيذ بزاف و je recommande هاد ال resto، سميتو ابطال الشام. ايوا من بعد ما تغدينا البنات درنا عاوتاني شي شوية وكسنا فواحد الكافي. سمحوا لي البنات ما صورت لكمش. كما كتشوفوا دابا رانا في la gare كنتسناو ال train، وراني شريت شي حوايج ضروري نبارطاجيهم معكم، بقاو معايا. A few moments later. الحمد لله وصلنا للدار بخير وعلى خير. ودابا كما قلت لكم راه نوريكم les choses اللي شريت. خديت هاد الصباغه شعر الماما Color Soin. هاد الصباغه زوينة بزاف البنات، ما فيهاش سيليكون، ما فيهاش البارابين، ما فيهاش l'ammoniaque، ودائما ماما كديرها لشعرها. وخديت هاد gel nettoyant ديال Camomilla Blue، الصراحة واعر بزاف، جربته. البنات la marque Camomilla les produits ديالها كلهم زوينين. وخديت هاد القريعات خاويين بغيت نعمر فيهم شي حاجة، الصراحة pour le moment ما عندي حتى شي فكرة، قلت يبقاو عندي تنشوف اش غندير فيهم. وخديت هاد crayon à lèvres ديال Essence rose، زوين عجبني rosé. Donc النمرة ديالو 25 Lovely. وخديت هاد الماسكارا ديال la marque Pastel، قالوا لي عليها زوينة ونجربها. وخديت anti-cernes toujours ديال la marque Pastel، numéro 101. تا هو الصراحة عمري c'est la première fois انا كندير anti-cernes بعدا اول حاجة، و تا هو قالوا لي زوين عليه. واخيرا les filles نقول لكم السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم بزاف، وما تنساوش des commentaires زوينين و des likes، وتابوناو في la chaîne ديالي. هذا فاطمة ولا غمران، كنبغيكم بزاف، وفيديو جديد ان شاء الله.